في فيلم حل جحوش بطولة محمد هنيدي وليلى علوي والفنان الكبير علاء ولي الدين والأستاذة ماجدة الخطيب، كانت في مشهد ليلى علوي بتصحي ماجدة الخطيب وتقول لها يا ام بيصة اصحي لحمة، فخبطت على صدرها وقالت يا لهوي يا فضحتي. موضوع اللحمة يا اخوانا كان بيمثل الأسر الفقيرة عبء وبتحصل عليه بصعوبة. ارتفاع أسعار اللحوم النهاردة أصاب الغني والفقير، أصاب الطبقات المتوسطة والطبقات الفقيرة كده بتعاني من موضوع اللحمة، بتشتريها بصعوبة. طب ارتفاع الأسعار قبل عيد الأضحى المبارك، في مؤشرات حضراتكم بتقول إن ممكن كيلو اللحمة يعدي 350 جنيه وممكن كمان يوصل ل 400 جنيه وفي بعض المناطق ممكن يوصل ل 500 جنيه. النهاردة يا اخوانا ارتفاع اسعار اللحوم اصبحت مشكلة لدى الاسر، طبعا مع الظروف الاقتصادية اللي بيمر بيها المواطن. كان حصولك على اللحمة 4 مرات في الشهر او 5 مرات في الشهر ده شكل طبيعي للاسرة البسيطة، وفي اسر فقيرة كانت ممكن بتحصل عليها كل شهر او ممكن كمان كل شهرين، وكانوا بيستبدلوا موضوع اللحمة بالفراخ أو الأسماك. ولما ارتفعت أسعار كل حاجة ابتدى موضوع اللحمة يختفي في الشراء والتداول بتاعه يقل. ما بال حضراتكم دلوقتي وأسعار اللحوم هتزيد بشكل كبير؟ يعني إيه كيلو اللحمة يعدي 350 جنيه أو يوصل ل 400 جنيه عشان تشتري كيلو لحمة؟ دي وجبة من 5 أفراد، إذا محتاج 500 جنيه. طب وأنت دخلك كام 500 جنيه؟ إذا ارتفاع أسعار اللحوم مقابل حتى ارتفاع أسعار الدواجن والأسماك، لأن النهاردة حتى الأسماك السمك البلطي العادي تجاوز سعره الكيلو الواحد 85 جنيه. فيه مشكلة النهاردة حضراتكم مع الأسر جميعا. كان فيه طبقة متوسطة وفيه طبقة فقيرة وفيه طبقة في دنيا تانية. النهاردة الطبقة المتوسطة ما بقتش متوسطة، نزلت للطبقة الفقيرة، والطبقة الفقيرة أصبحت خارج نطاق الخدمة، ما بقتش موجودة، أصبحت خارج التاريخ. اللي بيحصل يا إخوانا انهيار في المنظومة، انهيار في الأسرة. النهاردة الأسرة الفقيرة هتجيب منين تشتري لحمة؟ وهتجيب منين تشتري فراخ؟ وهتجيب منين تشتري أسماك ب 100 جنيه الكيلو ولا 85 كيلو؟ أصبحنا النهاردة بنعاني. الأزمة الاقتصادية اللي تمر بيها الناس شبح بيقتل أحلام الناس. حصولك على الغذاء بشكل صحي هذا أمر أصبح من الرفاهية، هذا أمر أصبح من المستحيلات. إزاي أنا أقدر أشتري كيلو لحمة النهاردة ب 400 جنيه؟ إزاي عشان أطبخه أو أقدمه لأسرتي المكونة من 5 أفراد يتجاوز معايا 600 جنيه؟ لأن كيلو اللحمة وراه التزامات تانية، محتاج على الأقل تشتري كيلو رز، والنهاردة الرز أسعاره بقت فلكية، وتشتري مثلا خضار، والخضار أسعاره أصبحت فلكية. إذا أصبحت أزمة الغذاء النهاردة مشكلة حقيقية، وبالنهاردة لا بقي فقير ولا متوسط، النهاردة كله أصبح متساوي. أعباء المعيشة زادت على الناس. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يخفف عنا هذا الهم وهذا الضيم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع عنا الغلاء والبلاء. النهاردة أسعار اللحوم أصبحت لمن استطاع إليه سبيلا. وفقنا الله لما فيه الخير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.